سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله ربي يقدم الفيديو هذا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم ماشي كان فيديو اللي سبق وديت لكم. اليوم حبيت نحكي معكم، حبيت نشرح بزاف كيما نقولوا البنات اللي متزوجات، سواء اللي متزوجات بكري كما نقولوا كبارين شويه، ولا اللي متزوجات جدادين. المهم هذا الفيديو مهم جدا جدا لاي وحده متزوجه كما نقولوا. اللي متزوجه تتفضل تخلينا نحكيو على راحتنا، ولا حابه تسمعي معليش تفضلي معنا وسمعوا. اليوم حبيت نحكي معكم البنات على حاجه مهمه جدا جدا، يعني في الزواج كما يقولوا دي بكري، زواج ليله وتدبيرته عام. يعني هذه صح، يعني صح ناس بكري يعني خلاونا بزاف حوايج ملاحين. المهم حبيت نحكيو بزاف على العلاقات هكذا الزوجيه، كيفاش كما نقولوا الاختلاف بين علاقات زوجيه عن حب، اختلاف عن علاقات زوجيه تقليديه، اسكو صح كاين فرق بيناتهم ولا ما كانش. نحكيو على تاني كيفاش يعني تخلي الزوج تاعك مثلا بزاف يعني يشكيو هكذا، يقولوا زوجي ماشي رومانسي، لو كان ليا يكون الزوج تاعي رومانسي، لو كان هكذا لو كان هكذا. يعني نتمناو حنا كما نقولوا كنساء نتمناو بزاف حوايج كذا، حابين حوايج يعني خاصة نشوفوا كما نقولوا نشوفوا المسلسلات التركية وندوبوا. الصراحة البنات لا راني غلطة راني غلطة، قولوا لي راني غلطة. المهم البنات الا عجبكم العنوان كما نقولوا تاع الفيديو، ولا حابين يعني تسمعوا اي حاجه في الفيديو تهمكم بزاف خاصه قلت لكم متزوجات، ما عليكم غير ديروا اللايك للفيديو وتشتركوا في القناه اذا ما راكمش مشتركين في القناه، هكذا باش تدعمونا ونزيدوا نوصلوا في الفيديو ان شاء الله. نوليو كل اذا كان الفيديو هذا عجبكم اللي تشوف الفيديو ما تنساوش ديروا لي جيم هكذا باش نعرف اسكو الفيديو عجبكم ولا ما عجبكمش، ونكملوا ان شاء الله في هذو الهمسات الليليه. كل يوم ولا يوم بيوم مهم ندير لكم همسه هكذا، واللي حابه اي موضوع مثلا نحكيو فيه في الفيديو هذا تكتب لنا موضوع من تحت. انا ماشي يعني كاين راح ندير لكم الفيديو هذا راح نقول لكم انا اخصائيه ولا اي حاجه، نحكيو بصفه عامه عن تجاربنا، عن تجارب مثلا اصدقاء تاعنا ولا صحاباتنا، فاميلتنا كذلك، العائلات تاعنا حاجه باينه ما كاش وحده ما عندهاش في فاميلتها متزوجين يعني الله يبارك يعني كما نقولوا، وما كاش حتى وحده كما نقولوا ما عندهاش حكايات وما عندهاش هكذا، وخاصه اللي عندهم تجارب تاني في الحياه. اذا عجبكم كما قلت لكم العنوان تاع الفيديو ولا عجبكم الفيديو تاني تابعوه للاخير ان شاء الله، هكذا راح تعرفوا كل حاجه في وقتها باذن الله. واصلوا معنا الفيديو. كما قلت لكم البنات الفيديو تاع اليوم راح نتحدث فيه يعني عن مجموعه من العلاقات يعني الزوجيه، وكما نقولوا الخلافات الزوجيه هذيك نخليوها الفيديو اخر. الانواع تاع العلاقات الزوجيه كما نقولوا كاين علاقات البنات زوجيه تكونت عن طريق يعني كما نقولوا قصه حب على بالي، دوك يدخلوا اللي يقولوا لي حرام. المهم انا نحكي يعني المجتمع تاعنا بصفه عامه. كاين اللي تكون عن طريق يعني علاقه حب هكذا، تكون واحد الرابط هيدا بين الزوج والزوجه قبل الزواج يعني كما نقولوا، وتزوجوا وكونوا اسره والحمد لله. وكاين اللي جاها مثلا مكتوبها كما يقولوا بعد ليه بعدها وتزوجت ما تعرفتش عليه، تلقاها عندها مشاكل هكذا تقولك ما تعرفتش منه. البنات ما تخوفوش، اذا كان مكتوبك هذاك هو باذن الله يعني راح تتعرفي عليه بعد الزواج ويتعرف عليك وتكونوا علاقه ان شاء الله تكون يعني كما نقولوا علاقه طيبه، هو يحترمك وانت تحترميه بطبيعه الحال. المهم هنايا البنات ما كاش اختلاف يعني بين العلاقات، كاين صح حب قبل الزواج، وكاين اللي يتزوج ويروح الحب هذاك، وكاين اللي يزيد يتطور الحب. كل واحد يعني وشخصيه تاعو، كل واحد وقصه تاعو، يعني ما كانش واحد يقول لك انا قصتي هكذا وقصتي هكذا، لازم يكونوا كامل كيفي، ما كانش منها البنات. كل واحد والشخصيه مثلا تاع الشخص الاخر، الشخصيه الثانيه تاع المراه تعود للشخصيه الثانيه تاعها. المهم بزاف حوايج يلعبوا دور في العلاقات الزوجيه، ما نجيوش كما نقولوا حنا ونهضروا نعمموا يعني حاجه نعمموها ما كانش منها البنات. يعني اي وحده عندها مشكل يعني في العلاقه الزوجيه يعني بطبيعه الحال
الاخرى ما راحش يكون نفس المشكل. المهم العلاقات الزوجيه يكونوا فيهم مشاكل تحب ولو مشكل صغير صغير. هذو المشاكل البنات بطبيعه الحال المراه هي راح تكون يعني السبب يعني في المشاكل هادو، خاصة المرأة كما نقولوا المرأة يعني اللي تغير اللي مهم بزاف حوايج تحب ديرهم المرأة نفسها، وخاصة إذا كان الرجل غير رومانسي. وهذا هو الموضوع تاعنا البنات اليوم، هو كيفاش ترجعي راجلك كيما نقولوا رومانسي بطريقة محترمة، بطريقة بلا ما تجرحيه، بطريقة يعني بلا ما يحس هو. ماشي مشروطة انك تنوضي مثلا الفلاني رومانسي والمرأة تاعو كتقول لي هكذا، ولا صاحبتي تقول لي هكذا وكيدير لها راجلها هكذا وكيجيب لها هكذا بلا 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 بلا. هذيك الحكايات تاعنا البنات الصراحة اللي ما يخلصوش بطبيعة الحال. المهم البنات هادو البنات رانا غالطين فيهم بزاف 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 بزاف، يعني عن تجربه غالطين فيهم. الراجل اذا كان رومانسي قبل من الزواج راح يبقى رومانسي بطبيعه الحال، اذا كان ماشي رومانسي ماشي بشرط ان لازم نديروا مشاكل ونديروا حاجه ولا نديروا اي حاجه مهم باش نرجعوه رومانسي. بطبيعه الحال مستحيل حترجعي بهذه الطريقه رومانسي. الرومانسيه البنات تجي عن طريق يعني كيما نقولوا حوايج ديريهم انت للزوج تاعك راح تخليه هو يحاول انه يغير في الشخصيه تاعو تجاهك، يحاول انه مثلا يحسك بلي المهم راضيه عليه ولا اي حاجه. اللي هما البنات اول حاجه الاهتمام بنفسك، يعني بلا ما تقولي له مثلا لازم يقول هذا، لا اهتمي بنفسك انتي، بنظافتك، باناقتك كما يقولوا في دارك. تحبوا انتي تخدمي في الشقه مثلا لازم تكوني انيكه في دارك، يعني ماشي كنقول لك انيكه يعني يروح بالك انك لازم تكوني لابسه، لا بمجرد يعني كما نقولوا حنا قندوره تاع الدار هكذا تكون باهيه ماشطه شعرك، دايره شويه مكياج خفيف في المنزل تاعك، تعودي راجلك على النظافه على الرقي هكذا تساعدك في شخصيتك كما نقولوا في الشخصيه تاعك. في المعامله ثاني حاجه المعامله البنات مع الزوج تاعك، مثلا كيدخل يحب يدخل الدار تاعو يحب لك اول حاجه يعني كما قلت لكم النظافه، يحب لك المراه تاعو باش واش فرحانه به ومنا. هادو حوايج البنات يعني كاين يقول لك علاه نديروا له حنا هكذا هو ما يديرناش، لا بداي انتي باش تلقاي كيما نقولوا ديري حاجه باه تنالي حاجه اخرى اللي حبتها انتي. كي تبداه بطبيعه الحال هكذا هذا كما قلنا النظافه، قلنا الاهتمام به عند دخول مثلا المنزل كيما يجي مثلا الدار تاعك، ولا حاولي انك تهتمي به، حاولي انك تديري له اي حاجه كما نقولوا يعني ياخذ راحته بها. المهم كما نقولوا بزاف حوايج انت على بالك واش راجلك يحتاج كي يدخل من برا كما نقولوا، اي وحده على بالها واش يحتاج راجلها واش حاب واش هكذا، دير له الحاجه اللي حابها. حل مده حل فتره هكذا تعودوا عليها، كي تعود عليها الراجل كي تعود عليها يعني يجي الوقت اللي فاش يولي يخمم انه علاش هذه المراه بدهم هي اللي تمد لي، علاش هذه المراه بدهم هي اللي تهتم بيا، علاش هذه المراه بدهم هي اللي تحن عليا. المهم تخليه هو يعني يخمم فيك، ماشي تفرض عليه التخمام فيك، لا غلط هذه الفكره البنات غلطه يعني 100%. خليه هو يخمم فيك، خليه هو اللي يأنب ضميره هو بنفسه، ماشي انت اللي تأنبيه. فهمتوني البنات؟ خليو قيمتكم وهذيك عاليه بالدم مع راجلك، ماشي كي نقول لك عاليه يعني يعني تولي تكبري عليه ولا لا البنات، يعني كما قلت لكم باسلوب يعني رومانسي وبسيط وكل شيء راح تكسبي قلب يعني تاع راجلك، تكسبي اي حاجه. مستحيل البنات اذا درتي هذه الاشياء مستحيل راح يزيد يشوف البرا. هادو زوج حوايج يعني كما نقولوا النظافه، تكوني نظيفه ولابسه ومع تعطره ومكياج خفيف، مهم تكون يعني تهتم يعني بالجمال ديالك، بالمظهر ديالك، بالجوهر ديالك تاني، ما تخليش تقيسيه بكلام وبالنا. هادو الاشياء البنات راح نغيروا فيه بزاف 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 حوايج. واذا كان ما تغيرش البنات ارواحوا ليا قولوا لي اختي حليمه راه ما تغيرش، راه ما تبدلش، راه هكذا انا نتحمل مسؤوليه كلامي كما يقولوا. هذا اسلوب البنات واسلوب بزاف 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 مليح، خاصه البنات اللي ما يعرفوش الازواج تاعهم لهذا فين كيتعرفوا. عندك فرصه اختي عندك فرصه باش تربحي وتكسبي راجلك، وما تخليش حتى يشوف مثلا برا ولا اي حاجه، على خاطر برا البنات يعني الصراحه يعني بالك وحده ما راح تقولها، برا راهم كاينين الدياربه، راهم كاينين بزاف حوايج، كاينه هذيك اللي راهي تسنى باش تديهولك من برا، ماشي في دارك ولا في اي حاجه. كيما حنا حتى نروحوا للعرس ماشي في العرس هذيك يا ناس، حتى نروحوا للمناسبه ماشي في المناسبات، هذه اللي راهي تحوم بك كما يقولوا وراهي انتشرت يعني
بزاف بزاف في المجتمعات تاعنا، خاصه يعني العربيه والاسلاميه. يعني تلقاها يعني تمشي مع واحد يعني متزوج، تلقاها عندها علاقه مع واحد متزوج، يعني ربي يسترنا وربي يهدينا اجمعين. هادو الاشياء البنات تخلي راجلك ما يشوفش، تخلي راجلك ما يهزش عيناه مع مراه واحده اخرى، ابار يعني اللي كان هو اللي يعني عيناه ما كيما نقولوا كاين اللي تقول لك انا راجلي عيناه ما تملاهملوش حتى وحده، لازمو بزاف هذا من بعد نهضروا فيه في فيديوهات اخرى ان شاء الله. هادو المهم كنا تهتمي بجمالك وجوهرك، كذلك تهتمي به يعني عند الدخول للمنزل، يعني دير له كي يدخل دارك يعني ديريه كامير كما يقولوا. الشيء اللي حباته انت لنفسك ديري له هو، اي حاجه حبتها لروحك حبات يديرها لك ديرها له انت اولا. كوني انت سباقه للحاجه المليحه والحاجه اللي تنبهوا ليها انت ثاني. كاين اللي ما يهتمش بعيد ميلاد، اهتم انت بعيد ميلاده ودير له كادو في عيد ميلاده، دير له عيد ميلاده نهار يجي عيد ميلادك راح يحس انه صح ظلمك وانه صح ويأنبوا الضمير تاعو. بزاف حوايج ثاني. حبيت الرومانسيه ديري ابدا انت، معليش نتنازلوا حنا باه تنازلي باه تعيشي حياتك كاميره كما يقولوا كملكه في دارك، باش تعيشي حياتك كما حبتها انت. تنازلي اختيوتو هكذا باش تربحي وتكسبي كما يقولوا حياتك الزوجيه، وتربحي زوجك، تربحي اولادك، وتربحي يعني كما يقولوا هنا في دارك. ان شاء الله البنات تقولوا امين. المهم هادو البنات حوايج يعني ضروريين بزاف بزاف، اللي خاصة حنا الجزائريات نحبوا هكذا المراه تكون قويه شخصيه منا. نعم هذه هي قوه الشخصيه، هذه هي تفرض نفسك اختيتو، تفرض نفسك بلا ما تحسوا انك فارضه نفسك. وصح اللي برا خليه، اللي برا مثلا عائلاتك العائله تاعك اي حاجه صح تقول لك بلي انت فارضه نفسك وانت هكذا وانت متحكمه في راجلك وانت كما تقولي لراجلك يدير كما. هذا هما الحوايج، هذا هما الاسرار البنات، هذا هو السر. السر نتاع الراجل كيفاه تخليه انه يتعلق بيك وانه يدير لك حوايج حبتهم انت. اذا راني غلطه البنات قولوا لي راني غلطه. على بالي باللي المتزوجات كامل راهم يسمعوا، راهم حاسين وراهم فاهمين، الاغلبيه راهم فاهمين هادو الحوايج. يعني راجلك اذا درتي له حاجه راح تنالي من عنده 1000 حاجه، مستحيل تنالي حاجه وخلاص، راح تنالي 1000 حاجه بربي ان شاء الله. المهم البنات كملوا هكذا، سمعوا النصائح ان شاء الله، وبالنصائح هذو باذن الله راح تكون علاقات زوجيه ان شاء الله تكون في الاحسن، وراح تتطور. تبعوا معنا لي فيديو هادو تاع همسات. اي وحده عندها اي استفسار ولا عندها اي سؤال ولا اي حاجه نحطوه هنايا في همسات ليليه هادو تاعنا ونتناقشوا فيه البنات مع بعضنا. انا دوكا درت لكم افكاري، عطيت لكم هنايا، جربوا الافكار هادو، ديروا هادو الاشياء اللي قلت لكم وعطيوني النتيجه في الكومنتار ان شاء الله في التعليقات. واللي عندها اي حاجه ولا اي استفسار تحطوا لنا ثاني في التعليقات، وانا هنايا ان شاء الله راح نجاوبكم في التعليقات، نجاوبكم فيديوهات، نجاوبكم. المهم كونوا مع خياتي وين ما تكونوا ان شاء الله، ونكملوا مع بعضنا، وان شاء الله بهذو الهمسات نكونوا علاقات يعني كما نقولوا زوجيه رائعه ان شاء الله، ويكونوا حياتنا الزوجيه تكون مليئه ان شاء الله بالهنا والصحه ان شاء الله يا ربي. يقولوا امين اجمعين. واللي ما جاهاش مكتوبها نقولها ان شاء الله يا ربي. كي اليوم راكي تسامعي على بالي بك على بالي راكي تصدي وعلى بالي راكي دخلتي معنا. ما تنسايش ديري لايك للفيديو وتشتركي في القناه هكذا. زين نقيسك انتي تاني في الفيديو الجاي ان شاء الله، وندير فيديوهات ليك انتي المخطوبات العزبات، كيفاش تاني تجذبي الراجل ليك، كيفاش بزاف حوايج البنات. نتوما شجعوني برك هكذا خياتي. وصلنا لنهايه تاع الفيديو تاع اليوم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش كما قلت لكم لايك وسبسكرايب للقناه وتفعيل الجرس هكذا يوصلكم كل فيديو جديد نحطه. ما تنساوش كما قلت لكم اي استفسار اي اسئله اي مواضيع حابين نقولها لكم في الفيديو حطوه لنا في التعليقات ان شاء الله. اي تعليق يكتب لي التعليق الاول اللي تكتبوه لي، يكتبوا لي موضوع راح ندير عليه الفيديو الجاي ان شاء الله. همسات هذو الليليه نتلاقاو في همسات اخرى ان شاء الله في فيديو اخر، وكما نقولوا موضوع اخر ان شاء الله. في امان الله ومع السلامه.